السلام عليكم اعزائي الكرام، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو هذا واللي غادي يكون قنبله مدويه، لاننا غادي نكتشفوا فيه واحد الامر اللي هو جدا مهم، بحيث ان اسبانيا تستعرض عضلاتها بسبته ومليليا، وان المغرب الان يستعد لنشر قواعد صاروخيه بالمنطقه كما يسعى لربط الناظور ومليليا باكبر خط للترامواي. ثم ان اسرائيل، وهذا هو الخبر اللي هو يعني جيد بالنسبه للمغرب، ان اسرائيل تتوسط للمغرب مع امريكا من اجل الحصول على مقاتلات F-35 الشبحيه، وهذا هو ما يقلق ويزعج الجاره الشماليه والجاره الشرقيه وكذلك الجبهه ديال الصنادليه. كثر الحديث مؤخرا عن سبته ومليليا، هناك عده تقارير اسبانيا خصوصا اللي كتكلم على هذا الامر هذا، وهناك تناقضات في بعض التصاريح ديال الدبلوماسيين، لذلك فالمغرب له الكلمه اليوم. فكشفت صحيفه الاسبانيول الاسبانيه ان المغرب يتدارس نشر قواعد صاروخيه قرب مدينتي الناظور وطنجه قرب الثغرين المحتلين. إذن فأضافت الصحيفة كذلك أن المغرب يريد إبراز قوته العسكرية بنشر هذه الصواريخ والمعدات العسكرية الجديدة اللي اقتناها من أجل مراقبة كذلك الحدود وحمايتها. ثم كذلك من بين الأسباب اللي خلات المغرب أنه يقدم على هذه الخطوة هذه أو يفكر فيها، وهو التواجد العسكري الإسباني في هذه المنطقة، بحيث أن إسبانيا هنا كتستعرض العضلات على المغرب وكتخوفوا، يعني هو تخويف، وأنها استنجدت بألمانيا. المرة اللي فاتت شفنا ضباط يعني عسكريين ألمان اللي جاوا لسبتة. إذن فهذا الأمر هذا هو اللي جعل المغرب أنه يأخذ القرار هذا وأنه يحمي الحدود ديالو بهذه الطريقة هذه. ثم كذلك أن ما تنسوش بأن إسبانيا كذلك بالجزر الجعفرية حطت الجيوش ديالها تماك. إذن فهذا الأمر هذا هو اللي دفع المغرب أنه اليوم خاصو يتخذ واحد الخطوة اللي هي جريئة. إذن فنفس الصحيفة الإسبانيول كتبت سابقا أن المغرب سيوقع مع إسرائيل اتفاقية لبناء قاعدة عسكرية في منطقة أفسو التابعة لإقليم الناظور قرب مطار العروي الدولي جنوب مليليا. وقد حذر خبراء ومسؤولون أجانب حسب هذه الصحيفة من هذا المشروع، وقالوا لإسبانيا بأن هذا المشروع هذا راه خطير، أرد بالك إلى غير ذلك من الكلام. ثم أن إسبانيا تخوفات يعني في القضية ديال سبته ومليليا، تقول أنه في أي لحظة أن المغرب ممكن أنه يأخذها. فواحد الكولونيل بناء على التقرير العسكري ديال الكولونيل السابق اللي شفناه في الفيديو ديال البارحه، واللي قال بان الخطا اللي ارتكبته اسبانيا وهي انها ما ضماتش سبته ومليليا لحلف الناتو باش الا وقعت شي حاجه من طرف المغرب وهجم الى اخره يلقى واحد الدفاع يعني مكثف من طرف الحلف الاطلسي. ولكن بما ان اسبانيا ما دارتش هذا الشيء هذا، اذا فغادي يجي كولونيل آخر وغادي يقول بأنه إسبانيا عليها أن تقوم بهذا الفعل، وهو ضم سبته ومليليا لحلف الناتو. لكن أظن أن إسبانيا اللي خلاها يعني من الفترة ديال الأزمة في ماي اللي وقعت يعني ديك الهجرة بديك الطريقة الجيب سبته، وأنها ما قدمتش على هذه الخطوة هذه لحد الساعة. علاش؟ لأنها عرفت بأن إلا قدمت على خطوة مثل هذه فالمغرب غادي يكون الرد ديالو عنيف وعنيف جدا. ثم أن الدول المنضمة لحلف الناتو فهي ما نظنش أنها غادي تقدر هي في يعني في الظرفية الحالية اللي كتشوف بأن المغرب كيتموقع، وتشوف بأن المغرب خدا واحد القوة استراتيجية كبيرة شمال إفريقيا إفريقيا يعني ودوليا كذلك، عنده حلفاء اللي هما كبار. إذن فما غيقدروش يضموا يعني الصوت ديالهم لإسبانيا أو يضموها الآن لحلف الأطلسي، لأن معروف القضية إلا داروها دابا إذا معروف الهدف أشنو هو، أنهم تيهاجموا المغرب مباشرة وأنهم تتحداوه. إذا لهذا فإسبانيا فهي حذرة، لأن راه إسبانيا ذكية يعني كان المفروض أنها ديرها، ولكن ربما كان ديرها قبل. ولكن دائما المشكل ديال سبته ومليليا فهو مطروح، دائما الرباط تطالب بين الفينة والأخرى
كيكون هذا المطلب هذا. لذلك فإسبانيا ما قادراش دير هذه الخطوة هذه، ولكن اللي قاد عليه وهو أنها هي كتحط الجيوش ديالها سوا ديزون راه هي كتحمي الحدود من الهجرة. هذا هو اللي كتقول هي. يعني التصاريح الدبلوماسية خرجت الآن لأنها قامت يعني بوضع مجموعة من الجيوش الإسبانية هناك بذريعة أنه كاين الحفل ديال الكريسماس يعني البوناني، وهذا راه كتكون واحد المجموعة قالوا بأنها كتربص هناك قرب الحدود ديال سبتة، كتسنى غير الفرصة تسنح لها وأنها تدخل لسبتة، وداك الشيء علاش وضعوا المزيد من الجيوش. يعني هذه هي التبريرات هما اللي كيبروا بها الموقف ديالهم وعلاش يحطوا الجيوش تما. إذن فأعود لنفس الصحيفة الإسبانيول، فقالت أنه الملك محمد السادس يخطط لفرض السيادة على سبتة ومليليا، وأنه قام بمجموعة ديال المشاريع. هذه شفناها في الفيديو السابق، تكلمنا على هذه القضية هذه، أن المغرب كيضايق إسبانيا. كيف كيضايقها؟ بالمشاريع الكبرى، المشاريع التنموية اللي كيقوم بها يعني في المناطق اللي هي قرب مثلا سبتة، في المناطق اللي هي قرب مليليا. إذن فالآن المغرب يسعى الى ربط الناظور ومليليا بالترامواي. اذا فهذا الربط هذا اللي غادي يكون في افق 2025 وسوف يصل الى ساحه بلازا دو اسبانا بقلب مليليا. اذا فهذا مشروع اللي هو كبير جدا. المشاريع كبيره ديال المغرب، لكن بالنسبه لاسبانيا فالاقتصاد فهو ميت. يعني بالنسبه لسبته ولا بالنسبه لمليليا لا حياة هناك. إذا تقولون هنا حسب هذه الصحيفة يعني والتوقعات والدراسات التي تقوم بها تتبين لهم بأنه الطريقة هذه ديال المغرب لفرض السيطرة ديالو اقتصاديا، واللي خلات الاقتصاد يعني كيموت في تلك المناطق المحتلة، غادي تخلي إسبانيا في واحد الوقيته أنها تجي تقول المغرب نتفاوضوا على هذه المناطق هذه. الوغ قبل ما قابله والو، لا تفاوض ولا كتقول لك لا يعني تفاوض على سبته ومليليا ولا الجزر مثلا الجعفريه، كتقول هي كل شيء هادشي اسباني وما نتفاوضش عليه. ولكن مع هذا الضغط غتشوف بان ديك المناطق ماتت، ما بقات عندها يعني صافي ما بقات عندها صلاحيه، غاديه تقول يعني نتفاوض احسن. اذا كنظن انها غاديه توصل لهاد المرحله هذه وهي قريبه ما بعيداش بزاف. أما فيما يخص اتفاقية أبراهام بين المغرب إسرائيل وأمريكا فهي بدأت كتعطي الأكل ديالها. ففي إطار هذه الشراكة التي باتت تجمع الرباط بتل أبيب عقب الزيارة الأخيرة لوزير الدفاع الإسرائيلي إلى المغرب وما ترتب عنها من صفقات تسلح الحرب، فإن المغرب يسعى لاقتناء الطائرة الشبحية الأمريكية F-35 بوساطة إسرائيلية. إذن فإسرائيل غتوسط المغرب لدى أمريكا باش المغرب يحصل على المقاتلات الشبحية F-35. وأشارت مجموعة من التقارير العبرية إلى وجود مباحثات بين الجيشين المغربي ونظيره الإسرائيلي بخصوص شراء هذه المقاتلات الأمريكية. وأفادت صحيفة ماكاو الإسرائيلية بأن المغرب يريد شراء هذه المقاتلات F-35 وفي هذا الوقت الراهن وسط تصاعد التوتر مع الجزائر وجبهة البوليزاريو. وأكدت الصحيفة أن المغرب تطرق لهذا الموضوع أثناء زيارة وزير الدفاع الإسرائيلي إلى الرباط. وأوردت الصحيفة العبرية أن القوات المسلحة الملكية تقوم بتشغيل طائرات هيرون المسيرة بالإضافة إلى الأنظمة الإسرائيلية المتخصصة في اعتراض طائرات الدرون، فيما تعتزم القوات المسلحة الحصول على أنظمة إلكترونية أخرى لاختراق مسار الطائرات بدون طيار. ومن شأن انضمام هذه المقاتلات F-35 أن تحدث ارتباكا في التوازن الجيوستراتيجي بمنطقة البحر الأبيض المتوسط، خصوصا أن الجزائر مهتمة باقتناء مقاتلات سوخوي 57 الروسية الصنع. وحسب مجموعة من التقارير العسكرية الدولية فالمقاتلات الهجومية F-35 الأمريكية تحتوي على حزمة من الأجهزة التكنولوجية التي تجعلها الأقوى من أي طائرة مقاتلة
عبر التاريخ، حيث تصل سرعتها القصوى إلى 1930 كيلومتر في الساعة، أي أنها أسرع من الصوت، ما يتيح تفادي رصدها بالرادارات العسكرية. فإذا كانت جبهة البوليزاريو حائرة مع الدرونات، فمع الطائرة الشبح أو المقاتلة الشبح، فهذه غادي تدمرهم تدميرا، ما غاديش يبقاو يقربوا نهائيا للمنطقة العازلة. إلا كانوا تيمشيو الآن بواحد بجوج بثلاثة، فهاد المقاتلة F-35 غادي تدي تحصد كل شيء في خطرة واحدة. هذا هو ما يقوم به المغرب الآن، لأن العدو زاد على حده، لأن المغرب عيا ما ينتظر، عيا ما يقول هاد الناس لعل وعسى يهديهم الله، ولكن زادوا في غلهم وزادوا في عدوانهم وزادوا كيصعدوا وما بغاوش يحشموا. فالمغرب فهو من حقه أنه يقتني السلاح اللي هو فتاك، سلاح اللي غادي يحمي البلاد. بهذا أنهي الفيديو، تنقول لكم السلام عليكم.